السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. يكون فيديو جديد. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نقدم لكم المخطط ديال عقل السيارة. بالنسبه كاينين لي كابتور لي زاكسيونور غادي نتعرفوا عليهم. والمهم قبل ما نبداو الفيديو خوتي بغيتكم اخوتي تكليكيو على جيم وتبارطاجيو مع الحباب باش كلشي يستافد. بقاو معايا خوتي. الكالكوليتور ديال جيستيون موتور كيف ما كتشوفوا راه جايته لهنايا وجايته لهنا، راه وصلت لهنايا. اول حاجه خصنا نعرفوا لاليمونطاسيون ديال الكالكولاتور، شحال فيها دي زاليمونطاسيون ومنين جايين هاد لاليمونطاسيون منين جايه، واش جايه من بلوس باتري ولا من ابري كونتاكت. اول حاجه كيف ما كتشوفوا هنايا جايه هابطه واحد البلوس، هابطه واحد البلوس ومفرقه على ثلاثه ديال لي فيل داخل الكالكولاتور. نشوفوا منين جايه هاد البلوس كيف ما كتشوفوا، نتبعوا داخله البي سي ام، ومن بعد ها هي داخله لهاد الرولي، جايه من هاد الرولي، ومن بعد ها هي جايه من هنايا، و اف عاوتاني جايه من اف في 28، ومن بعد فين غاديه دونك جايه من 30. دونك هاد البلوس، هادي 30 جايه من بلوس باتري. وكاينه هاد البلوس هادي كيف ما كتشوفوا، نتبعوها كيف ما كتشوفوا ها هي. دونك هاد البلوس هادي مشاركه مع جوج ديال هاد الجوج ديال لي كومبوزون، دونك اس 258 شنو هي، والاس 101. دونك الاس 258 هي كيف ما كتشوفوا معايا اس هي هادي كونتاكتور دو بوزيسيون دو بيدال دومبرياج، وبالنسبه للاس 101 كونتاكتور دو بيدال دو فران. مشاركين هاد البلوس هادي. نشوفوا فين غاديه. دونك داخله البي سي ام، الفيزيبل ديال اف 4 ها هي جايه من هنايا غاديه. دونك هي ابري كونتاكت، هاد ال 15 جايه من ابري كونتاكت. دونك الكالكولاتور تتاليمونطا بالبلوس باتري او بلابري كونتاكت. المهم دابا حددنا لاليمونطاسيون ديال الكالكولاتور. اجي نشوفوا هاد الكومبوزون شنو هو. هاد الكومبوزون غادي نبداو به. دونك هاد الكومبوزون وهي البواتي دو بريشوفاج ديال لي بوجي كيف ما كتشوفوا. حتى هي جايها بلوس، جايها من الباتري، هاد البلوس هادي جايها منين، جايها من ابري كونتاكت. كيف ما كتشوفوا الا تبعنا الخيط ها هو جاي من هنايا، ها هو هابط جاي. دونك جايها من ابري كونتاكت. وكاينه لاماس كيف ما كتشوفوا جايه واحد لاماس. دونك فيها بلوس باتري، وفيها ابري كونتاكت، وفيها لاماس. وهنايا فيها لا كوموند، تتكوموند الكالكولاتور، هي اللي تتكوموندي البواتي دو بريشوفاج باش هاد القطيعه هادي ترجع لهنايا. والبلوس غادي تهبط البلوس، وغادي تفرق على 4 ديال الخيوطه، وكل خيط غادي يمشي لبوجي دو بريشوفاج كيف ما كتشوفوا. هادو هما لي بوجي دو بريشوفاج كيف ما كتشوفوا. لاليمونطاسيون فيهم كاينه الموان وكاينه البلوس. دونك شرحنا البواتي دو بريشوفاج. دابا غادي ندوزو للكابتور ديال كابتور دو فيتاس. فين تيكون هذا الكابتور دو فيتاس تيكون حدا تيكون امبلونطي في لا بواطا فيتاس باش يعبر السرعه ديال السياره شحال غاديه كيف ما كتشوفوا. فيه هاد الام. دونك الام كيف ما قلنا دائما قلنا لاماس كيف ما كتشوفوا. ها هي لاماس، هي جايه من التحت طالعه وجايه لهنايا كيف ما كتشوفوا هنايا جي ان. وهاد جي او هي هو الكولور ديال الخيط جي ان كيف ما كتشوفوا. حنا نشوفوا فين هذيك الورقه ديال جي ان، سمحوا لي. هي هذه كاينه قلنا الخيط جي ان والجي او. الجي ان شنو كتعني؟ الجي ان كتعني فيغ خضر، والجي او سمحوا لي وي جي او جون خضر وصفر. دونك كيف ما كتشوفوا معلومه هامه، هاد الجي ان الا كانت هي الاولى تتكون الجي ان تيكون الخضر تيكون قوي على هذا الصفر، ولا كان الصفر عاوتاني هنا تيكون الصفر قوي على الخضر.
كيف ما كتشوفوا الخيط راه هذا فيه جوج ديال الكولور، فيه الخضر فيه الخضر وفيه الصفر. كيف ما كتشوفوا، وفيه هاد لاليمونطاسيون منين جايه، لاليمونطاسيون جايه من ابخي كونتاكت. وخلاص هاد الخيط هذا ديال لانفورماسيون باش يصيفط هاد الكابتور، تيصيفط السينيال الكالكوليتور باش يخبروا بالسرعه ديال السياره. هذه الكتروفان مثلا عندنا اكس 194 هو اكس 194 هو الكتروفان دو ريغولاسيون ديال الدي بي ديال الكاربيرون. وبالنسبه لايغريك 28 هو الالكتروفان، هذا هو الالكتروفان ديال لو جيير. والايغريك 63 الكتروفان ديال الكوموند ديال الريغولاسيون ديال البريسيون ديال الكاربيرون. وبالنسبه بي 30 هذا هو الدي بي ديغماتيك. كيف ما كتشوفوا كيف لاحظوا ان هاد البلوس هاد البلوس اللي جايين راهم مشاركين فيها كاملين، مشاركين فيها في 4. كيف ما كتشوف غتجي هاد البلوس وغادي تفرق على 4 الخيوط، كيف ما كتشوفوا. هاد البلوس هادي جايه من البلوس باتري. الا لقيتي مثلا درتي مثلا عندك شي مشكل، درتي لاباري دياغنوستيك وعطاك الدي بي متر ديغماتيك، شنو غادي تستعبر، فهمتي؟ الا ما كانش دياز الضو، شنو غادي دير؟ غادي تشد الملتيمتر. البورن هذا غديرو في لاماس، وهذا البورن هذا كيف ما كتشوفوا غادي تشدو ياك، وغادي تشوف هنايا واش كاينه لاليمونطاسيون ولا ما كايناش لاليمونطاسيون. خاصها تعطيك 12، خاصها تعطيك نورمالمون خاصها تعطيك 12 فولت. الا ما عطاتكش لاليمونطاسيون، بلا ما تزرب وتمشي نيشان تمشي للرولي ولا شنو غدير، غتجي نيشان عاوتاني الالكتروفان ايغريك الكتروفان دو كوموند دو ريغولاسيون دو كاربيرون. شنو غدير؟ غادي تشوف واش دايزه فيه لاليمونطاسيون ولا ما دايزاش فيه لاليمونطاسيون. الا كانت ما دايزاش فيه لاليمونطاسيون، الا ما كانش دايزه فيه لاليمونطاسيون، خصك دوز عاوتاني لهذا الالكتروفان الثاني. الا كانت دايزه فيه لاليمونطاسيون، عرف بلي المشكل راه عندك هنايا. هذا الخيط راه مقطع في شي بلاصه، ولا هذا ما كانش خدام، عاوتاني دوز عاوتاني لهنا الكتروفان ديال من دوز للايغريك 28 الكتروفان ديال من الكتروفان دو جيير. غادي تشوف واش فيه لاليمونطاسيون. الا كانت فيه لاليمونطاسيون عرف بلي المشكل راه كاين من هنايا لهنايا هذا الخيط هذا. وهي عاوتاني غاديه ما لقيتيش عاوتاني هنايا غدوز لهذا توصل عاوتاني الفيزيبل اف 15 وعاوتاني غادي دوز الرولي والى اخره. المهم كيف ما كتشوفوا هذا هو الدي بي متر ديغماتيك، كيف ما كتشوفوا فيه لاماس، هذه لاماس داخله من بين 6، وفيه البلوس وهنايا هذه لانفورماسيون ديال الدي بي ديغ. وهذه واحد ليمونطاسيون ديال 5 فولت اللي جايه تعطيها الكالكوليتور، تعطيها للدي بي ديغماتيك باش تاليمونطي هاد الصون ديال التمبيراتور دير، باش اليمونطيها كيف ما كتشوفوا، ولانفورماسيون الى اخره يا خوتي. كيف ما كتشوفوا بالنسبه للدي بي متر ديغماتيك فيه لاماس، فيه لاليمونطاسيون 12 فولت، وفيه 5 فولت، وفيه جوج ديال السينيالات، واحد ديال الدي بي دير، واحد ديال الدي بي دير، واحد الدي بي ديال الدير، واحد ديال لا طومبيراتور والسينيال ديال الطومبيراتور ديال الريح. وبالنسبه عاوتاني هنايا عندنا الاس 101 والاس 258. شنو هما الاس 101 هو كونتاكتور ديال بيدال الفران، وبالنسبه للاس 258 كونتاكتور ديال البوزيسيون دو بيدال دومبرياج. كيف ما كتشوفوا مشاركين في، كيف ما قلنا قبيله، مشاركين في هذا الخيط ديال ابخي كونتاكت. شنو بقى لنا؟ وبالنسبه لهذا هو الشوفاج ديال الفلتر دو فلتر دو كاربيرون. هذا تيكون تحت الفلتر ديال الكاربيرون. هذا هو اللي تيسخن الكاربيرون باش كيمشي للبومب دو بريسيون. وبالنسبه هادو هما لي بوجي، وهادو هما لي زانجيكتور ايغريك 31 ايغريك 32 حتى ايغريك 34. كيف ما كتشوفوا 4 ديال لي زانجيكتور. لا كوموند تجي هما الكالكولاتور بليس و موان
باش يانجيكتيو. وبالنسبه لهذا هي السون دو تمبيراتور دير، السون دو تمبيراتور دير كيف ما كتشوفوا السون دو تمبيراتور دير. وبالنسبه هذا هو الكابتور ديال لاربراكام كيف ما كتشوفوا فيه تعطيه الكالكولاتور تعطيه بلس فيها 5 فولت و موان ديال الموان عاوتاني جايه من الكالكولاتور، والسينيال اللي تيصيفط الكابتور ديال لاربراكام باش تعرف لاربراكام تعرف البوزيسيون ديال لاربراكام. وبالنسبه عاوتاني عندنا الكابتور ديال الفيلبروكان كيف ما كتشوفوا هنايا كابتور ديال ريجيم موتور وكابتور ديال لاربراكام. كابتور ديال لاربراكام كيف ما كتشوفوا فيه ثلاثه ديال لي فوا، فيه ديال 5 الكالكولاتور تعطي الكالكولاتور 5 فولت، ولا فوا الثانيه فيه السينيال، ولا فوا الثالثه لاماس. وبالنسبه عاوتاني الكابتور ديال ريجيم موتور فيه السينيال ولاماس. وفاش الا بغيتي تعبر الكابتور واش خدام ولا ما خدامش، تعبر لا ريزيستونس اونطخ لي فوا 1 و 2. خصك تلقاها 3600 لا ريزيستونس خصك تلقاها ما بين 3600 3400 على حسب الكابتور وعلى حسب الكونستركتور شنو داير في القيمه ديالها ديال لا ريزيستونس. وهنايا خوتي عندنا هذه لا سون دو تمبيراتور دو ليكيد دو ريفرويديسمون. هذه هي لا سون دو تمبيراتور دو ليكيد دو ريفرويديسمون كيف ما كتشوفوا حتى هي بليس و موان. وهنايا عندنا الكابتور ديال البريسيون ديال لا بومب دو هوت كابتور دو بريسيون دو لا رومب دو ديستريبيسيون. هذا هو الكابتور ديال البريسيون. هذا هو اللي تيعبر البريسيون اللي تتكون في لا رومب كومون. كيف ما كتشوفوا فيه لاليمونطاسيون ديال 5 فولت ولا ماس والسينيال اللي تيصيفط على الكالكولاتور باش يعرف لا بريسيون اللي كاينه في لا رومب كومون. وبالنسبه للاماس اللي تجي تعطيها الكالكولاتور كيف ما كتشوفوا تجي لاماس على جوج خيوط هنايا وتتفرق هنا على جوج وهنا على جوج، دونك انا تيدخلوا لها 4 ديال لي ماس. وعندنا هنا كابتور دو بوزيسيون دو لا بيدال داكسيليراسيون كيف ما كتشوفوا. اجي نشوفوا عاوتاني في الكتاب ديالي العجيب كابتور دو بريسيون اتموسفيريك الكترو 1. كيف ما كتشوفوا كابتور بيدال داكسيليراسيون. كيف ما كتشوفوا لو كابتور اي ريليي على بيدال داكسيليراسيون تيكون في لا بيدال داكسيليراسيون. كيف ما كتشوفوا شحال فيه مخيط تيكونوا فيه 4. تيكون فيه السينيال تيكونوا فيه جوج ديال لي سينيال كيف ما كتشوفوا بحال هنايا. كيف ما كتشوفوا الكابتور فيه فيه 4 ديال الخيوطه. وهنايا كيف ما كتشوفوا هما تيقول لك الخيط جوج خيوطات تيكون فيهم السينيال ياك، والفوا الثالث تيكون فيه وتتكون اليمونطيه ب 5 فولت، والرابع تتكون فيه لاماس. دونك كاينين جوج ديال لي سينيال، واحد ديال ليمونطاسيون ديال عطيها له الكالكولاتور، ولاماس هي عطيها له الكالكولاتور كيف ما كتشوفوا. الا بغيتي تعبر هذا الكابتور واش خدام ولا ما خدامش، شنو غادي تعبر لا طونسيون اونطخ لاماس et la voie 1 la masse كيف ما كتشوفوا la masse et la voie 1 خصك شحال خصك تلقى 0.5 فولت 0.5 فولت خصك تلقى هاد لا طونسيون 0.5 فولت بالنسبه لا ماس. وهاد لا فوا هاد السينيال ديال سمحوا لي خصك تلقى 0.5. وبالنسبه عاوتاني لا طونسيون اونطخ لا ماس اي لا فوا 2 عاوتاني هاد السينيال هذا خصك شحال تلقى 0.28 فولت. بالنسبه لا بيدال داكسيليراسيون
غولاشي، تكون لا بيدال ديال لاكسيليراسيون خصك ما تكونش بارك عليها. وبالنسبه لهنا البيدال خص تكون بارك عليها، خصك لا طونسيون اونتر لا ماس اي لا هاد لا فوا 1 سينيال سورتي 1 خصك تلقاها ما بين 3.35 فولت. عاوتاني لا ماس وهاد السينيال 2 خصك تلقاها ما بين 1.6 فولت. نتبعو. وهنايا خوتي عندنا الكابتور ديال البريسيون ديال الكليما، هذا ديال الكليما خلاص هو 5 فولت ولا ماس والسينيال. وبالنسبه هذا الرولي ديال الشوفاج اوكسيليار كيف ما كتشوفوا تيقول لك مره تيكون مره ما تيكونش، بحال فهاد السياره كاين وبعض المرات ما تيكونش كاين على حسب الكونستركتور شنو، واش تكون الطوموبيل عامره ولا ما عامراش والى اخره. وبالنسبه هنايا كيف ما كتشوفوا هذا هو الديتيكتور ديال الماء، هذا هو الديتيكتور ديال الماء اللي تيكون تحت اللي تيكون في الفلتر ديال الغازوال. هذا هو اللي تيديتيكتي الماء الا كان في المازوت كيف ما كتشوفوا. فيه البلوس ديال ابري كونتاكت، وفيه لا ماس وفيه السينيال اللي تيعطيها الكالكوليتور باش يخبروا لك الماء، باش الكالكوليتور شنو كيدير بالدور ديالو تيصيفط السينيال، تيصيفطها للبي سي، والبي سي شنو كدير كتصيفط عاوتاني الفورماسيون للداشبورد باش تشعل لك البولا باش يقول لك راه الماء كاين في الديتيكتور ديال لو، خصك تبيرجيه. وشنو اخر عندنا خوتي؟ صافي هذا الفيش ديال لو بي دي خلاص. كالكوليتور لا بي اس دي جا شرحناه في الفيديو السابق. المهم اخوتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، والسلام عليكم اخوتي. مازال ان شاء الله غادي نديروا دي فيديو فهمتي كيفاش تكونترولي مثلا دي بي متر ديغماسيك، وكيفاش تكونترولي لي بوجي دو بريشوفاج، لي زانجيكتور، لي كابتور ضرر باكام. دابا تنديروا غير فهمتي غير التيوريك وصافي، من بعد ان شاء الله عاد غادي نديروا البراتيك. دابا راك عارفين مع هذا الفيروس ديال كورونا بنادم ما تيخرج ما تيضرج. المهم كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وبارطاجيو اخوتي، والسلام عليكم.